متابعي الكرام، متابعين قناة الطيور ومعلومات. النهاردة هنتكلم عن موضوع مهم جدا، وهو موضوع استحمام الطيور، وخصوصا في الأجواء الحارة. طبعا من أكبر الأخطاء الشائعة إن إحنا بنستخدم البخاخة. البخاخة أحبائي ممنوع منعا باتا استخدامها، لأن دي ممكن تجيب أمراض تنفسية، ممكن تجيب حساسية على الصدر، ممكن إنها تجيب نيرفز تشوك للعصافير، صدمة عصبية. يبقى إذن إحنا بنعمل إيه؟ لو هو عصفور مدرب زي اللي قدامنا ده، بنحط له كده وينزل يستحمى. لو هو حابب يستحمى هيستحمى، لو مش حابب يستحمى خلاص مش هيستحمى. ولو هو عصفور حبيس الأقفاص، هنروح جايبين حاجة زي كده ونملاها مية ونحطها في القفص عنده. هو العصفور بدأ بيستحمى سنة سنة، وممكن كمان بنجيب له أخوه يشجعه، لأن دي زي ما انتم عارفين أحبائي طيور بتحب المشاركة جدا، وتحب إنها تستحمى مع بعض وتعمل كل حاجة مع بعض. فأنا برجوكم أول حاجة طبعا خدوا بالكم، الجو دي أجواء وحشة جدا، لازم نحافظ على طيورنا وما نهملهاش، ولازم نديهم القدر من الاهتمام كبير. ولكن زي دايما ما بقول وبحذر، من فضل حضراتكم مفيش داعي ان احنا نستخدم البخاخة. البخاخة خطرها كبير جدا جدا، سواء على العصافير الاسترالي او العصافير الكناري او اي انواع من انواع العصافير. انا بقعد اداعب العصفور كده وبشوف هو عايز ايه. هو عنده ابيليتي، عنده استعداد ان هو يستحمى بيستحمى، زميله التاني طبعا احنا لازم نهتم زي ما بقول لحضراتكم بالعصافير في الفترة دي، ونحاول نشجعها ان هم يستحموا، وان هم يقللوا من درجة حرارتهم، لان حرارتهم بتبقى مرتفعة. وفي ناس كتيرة جدا بتبعت لي بتقول ان في حالات وفاة حصلت في العصافير. وطبعا بعد اذن حضراتكم الناس اللي بتربي في بلكونات، ارجوكم خدوا بالكم من طيوركم قوي، خصوصا في هذه الاجواء. لازم ان احنا ندعمهم، لازم ان احنا ناخد بالنا منهم، شوية خضرة كويسين، مية نحطها لهم يستحموا. وطبعا خدوا بالكم من القوارض والجوارح، انا مش عايز انبه عليها، لان دي خطر كتير جدا وكبير جدا، وبيصادف ناس كتيرة وبتخسرهم طيور كتيرة. دمتم في امان الله. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.